شوف نبيل، الوداد في واحد 8 سنين ولا 9 سنين الاخرى، اسمح لي على هذا المصطلح، دا الصراع بزاف ديال الفراقي. مازيمبي كانت كتخلع، الترجي، الاهلي، هادو راه كانوا ماشي مسيطرين، راه كانوا كيخلعوا. يعني الوداد جاج حدات الصراع على هادو كاملين. والوداد راه فريق اللي كيمثل المملكة المغربيه، يعني فاش كيكون الوداد في ال top راه كيتنسب هذاك الشيء للمغرب. في هذا الوقت هذا normalement نرجع حيت قلتي الناس بزاف كيتربصوا الوداد، وهادي راه اللي كيبدا هذا الشيء كيبداو الصحافه. راه ما يمكنش اي حاجة سمعتيها تكتبها ولا شي حاجة ما مأكدش منها تكتبها غير باش تبيع. راه ناس وحدين اخرين كيتسناو هاد السقطه ديال الوداد. راه الناس دو عليها هادشي في مصر، دو عليه في تونس، راه ماشي زعما حبا في انهم باغيين يبينوا الحقيقة ولا شي، راه غير حيت ما كيحملوش الوداد، حيت الوداد جات حدات لهم الصراع كيف ما قلت لك. بصح oui. يعني ما يمكنش حنا فرقه اللي شرفات المملكة هاد السنين الاخرى، بلا ما ندوي زعما على التاريخ ديال الوداد، حنا كندويو غير على هاد السنين الاخرى. راه الوداد بوحدها اللي كانت هازه ال drapeau ديال المغرب، راه الوداد بوحدها اللي كانت هازه ال drapeau ديال المغرب. كما قلت لك، حاليا خص كلشي يلتف على الفرقه، جمهور، المكتب اللي كاين دابا، الناس اللي مكلفين اللي غيكملوا العام، واللعابه قدام و les dirigeants قدام. حيت علاش؟ راه الوداد غاينوضوا الناس غايبغيو يحاربوها وشحال من حاجه، يعني هذا الشيء هذا راه عادي. الوداد ديما كانت كتحارب، يعني راه كاينين فراقي تاسسوا غير ضد في الوداد، كاينين فراقي تاسسوا غير ضد في الوداد. يعني ما يمكنش غتكون الطريق مفرشه ومفرشين لك الورد، راه عادي. الناس راه الوداد راه 8 سنين ولا 9 سنين حنا كنفرحوا فاش كدير الوداد شي حاجه، وناس وحدين اخرين كيتسناو الوداد طيح باش هما يفرحوا، وناس وحدين اخرين كيتسناو الوداد طيح باش هما يفرحوا. يعني راه عادي هادشي. حنا دابا الدور ديالنا حنا كجمهور ومكتب واللعابه، surtout اللعابه، حيت اللعابه كنوجه لهم واحد الرسالة من هنايا، خصهم يتكونسونطراو على les matchs، على les entraînements ديالهم. اما الهضرة اللي كاينه برا، راه هاد الوقيته هادي راه غتسمع شي حوايج اللي عمرك سمعتيهم ولا عمرك تخيلتي تسمعهم، ولكن الا جاو يديروا بالهم مع هاد الشيء راه ما غاديش نساليو. لا صافي، تكونسونطرا اخويا على les entraînements ديالك، خدم. كندوزو من واحد العام اللي صعيب، ولكن ان شاء الله ان شاء الله هاد الشيء هذا كامل في الاخر ديال العام غادي نفرحوا ان شاء الله بشي لقب وغنسكتوا بزاف ديال الفام، وغنسكتوا بزاف ديال الفام. شوف، من راسي وجبد، يعني راه وقيته ديال اكرم راه دينا بطوله في 7 سنين، ما مشيناش شجعنا شي فرقه اخرى، بقينا وداديين. donc راه حتى دابا الا بان لي انا النادي ديالي كيتهيكل وداك الشيء اللي باغي نشوف فيه غادي الناس خدامه عليه، وغير غادي نصبر في الاخر. راه غادي نصبر، راه حيت حنا ما غاديش نبدلوا الجلده، راه نبقاو ديما وداديين، ديما وداديين، دينا ما ديناش، ما يمكنش غنمشيو نديرو شي حاجة اخرى. غادي نصبر، راه حيت حنا ما غاديش نبدلوا الجلده، راه نبقاو ديما وداديين، ديما وداديين، دينا ما ديناش، ما يمكنش غنمشيو نديرو شي حاجة اخرى.